السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء بالقرعة أو بلم الشمل العائلي إلى غير ذلك. إذا تساؤل مهم يطرح، إن شاء الله سوف نجيب عليه في البرنامج. وفي حالة أنكم استفدتم من البرنامج لا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للبرنامج سوف نتطرق فيه عن كيفية تدبير شؤون هجرتي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أولا لازم أن ننظر إلى وضعنا الاجتماعي بكل زواياه، لأنه العيش بالولايات المتحدة يفرق ما بين الفئات المهاجرة إلى الولايات المتحدة. هنا نؤكد على وضعية كل مهاجر، هل هو منفرد أي عازب أو متزوج له أبناء، ويجب تنظيم شؤون الرحلة أو السفر قبل الانتقال إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أي من بلدكم الأم إلى الولايات المتحدة. ويجب أن يعلم المهاجر بأن الهجرة إلى الولايات المتحدة في أول وهلة تفرق دائما على حسب ظروف كل مهاجر، ولازم أن تضعوا في الحسبان بأن الهجرة إلى أمريكا قد تكلف أموال مهمة بالطبع، هذا في أول وهلة، ويجب أن نضرب لها ألف حساب وحساب من بداية إجراءات السفر إلى أن نصل إلى الولايات المتحدة، التي سوف تتطلب منا عند الوصول إليها بالطبع والإقامة الأولية أموال مهمة. يجب على كل من هو مهاجر منكم أن يقوم بإرفاق أموال تفي بالغرض عند الوصول إلى أمريكا، وهذا المال الذي ترفقون معكم له خدمة مهمة سوف يؤديها لكم في الوهلة الأولى، وسوف تستعينوا به في ظل إقامتكم إلى أن تجدوا عملا وإلى أن تستقروا ماديا، لأنه عندما سوف تستلموا أوراقكم الرسمية، وهنا نؤكد على الجرين كارد والسوشيال، تتبعها إجراءات قائمة على نظام يجب أن يشتغل عليه كل مهاجر لضبط ظروفه المعيشية، لأنه بدون عمل لا يمكن للمهاجر أن يستقر بأريحية، بل العمل سوف يخول له الأريحية في الإقامة بشكل منظم بدون أن يحتاج إلى مساعدة من أحد بالولايات المتحدة. وكذلك لازم أن تضعوا في الحسبان بأن اختلاف المعيشة هو ملموس، سوف تشعرون به وتتعايشون معه مع الوقت، لأنه هناك فرق كبير وشاسع بين الولايات المتحدة وبلدكم الأم. لهذا ننصح كل من هو مقبل على الهجرة إلى أمريكا أن يكون على بينة من أمره، ويجب أن يعتمد على نفسه في جميع جوانب العيش بالولايات المتحدة. نقطة مهمة، ممكن للمستقبل أو الضامن الذي سوف يستقبلكم في الوهلة الأولى، ممكن أنه صديق، ممكن أنه قريب من العائلة، سوف يمدكم بالمساعدة الأولية، ولكن يجب أن تضعوا بعين الاعتبار وبالحسبان بأنه مهمة المستقبل أو الضامن تنتهي عند حصولكم على أوراقكم الرسمية جرين كارد والسوشيال، ويجب أن تعتمدوا على أنفسكم في كل صغيرة وكبيرة. من بعد المساعدة التي قدمت لكم سابقا في أول وهلة عند استقبالكم من طرف الضامن أو ما يسمى بسبونسر، لأنه المستقبل كذلك سوف نجد بأنه له ظروفه الخاصة ويفرق بين الصديق والقريب، وممكن أننا سوف نجد مثلا أنه لديه أبناء، مثلا متزوج، لديه ظروفه المعيشية بشكل إلى غير ذلك. هذه الأشياء لازم أن نضرب لها ألف حساب وحساب، هذا لكي لا تعتمدوا مثلا عليه، بل يجب أن تدبروا شؤونكم عند الحصول على الأوراق الرسمية التي نؤكد عليها دائما الجرين كارد والسوشيال.
ولكي نؤكد بالنسبة لتدبير شؤونكم المعيشية ممكن فقط أن تثقوا بأنفسكم كمهاجرين جدد بالولايات المتحدة. ممكن أننا نثق كذلك في الظروف التي ممكن أنها تخدم مسار هجرتكم بالولايات المتحدة وإقامتكم بالولايات المتحدة، وبدون أن يفكر المهاجر بأنه سوف يغلب على أمره أو يجد مثلا مشكل في إقامته بالولايات المتحدة، لأن الهجرة في أول وهلة بالطبع سوف نجد بعض التداعيات وبعض العقبات، عراقيل إلى غير ذلك. هذه الإكراهات ممكن أنكم سوف تجدوها، ولازم أننا نضع لها ألف حساب وحساب أمام مسار إقامتكم بالولايات المتحدة الأمريكية. فقط سوف نجد هذه الأشياء أو هذه الإكراهات في الأشهر الأولى، ويجب أن يثق المهاجر في نفسه، في مؤهلاته، في كفاءاته إلى غير ذلك، لكي يشتغل على إيجاد عمل يطلب فيه الرزق بالأسباب، وكذلك لا بأس أن يأخذ المشورة كذلك من الضامن أو المستقبل أو المهاجر الذي سبقه إلى الولايات المتحدة في كل شيء يتعلق بالهجرة، سواء كانت نصائح أو التعرف على معلومات أو الاستفادة من تجارب المهاجرين الذين سبقوكم بالولايات المتحدة. ولازم تسييس حالتكم ووضعكم بحرفية إلى أن تجدوا عملا. عند ذلك ممكن أن تشكروا المستقبل أو الضامن على خدمته لكم، ويجب من بعد الاستقلالية للاعتماد على النفس ولأجل تنظيم الحياة المعيشية ولأجل توظيف كل ما هو صالح للإقامة والهجرة بأمريكا. وهذا ممكن مع التأكيد فقط استغلال كل ما هو يخدم هجرتكم في كل الاتجاهات، وكذلك عليكم أن لا تقنطوا من بعض الأشياء التي تجدوها عند هجرتكم إلى أمريكا وهي ضد التيار. هذا لا يقلقكم، لأنه كل من هو مهاجر سواء إلى الولايات المتحدة أو إلى بلد آخر فسوف يجد الفرق بين عيشه سابقا في بلده الأم وبين عيشه في بلد المهجر. أتمنى أن تكون هذه النقطة كذلك واضحة. وبالنسبة للتحديات هي موجودة بأمريكا، ويجب على المهاجر أن يتحدى ويتجاوز كل التيارات التي يجدها في طريقه بالولايات المتحدة، وإن شاء الله تدبير شؤون العيش سيجدها سالكة معه في كل الأحوال والظروف. لهذا ننصح الإخوة والأخوات المقبلون على الهجرة إلى أمريكا الاستعداد أولا للهجرة إليها، ويجب ومؤكد أن تتوافقوا مع كل الأصعدة من بداية إجراءات السفر إلى أن تصلوا إلى الولايات المتحدة. وهنا يأتي المهم، وهو الإقامة الدائمة وتحسين ظروف العيش مبدئيا إلى أن تصلوا إلى أحسن الظروف خطوة بخطوة ومرحلة بمرحلة. وهذا يأتي مع الصبر والوقت الذي يظل محسوبا على كل مهاجر من بداية دخوله إلى الولايات المتحدة إلى أن يصل إلى إقامة محترمة مستقرة بأريحية. وبالنسبة للوقت الذي سوف تمرون به كإقامة وعمل وتحسين ظروف معيشية إلى غير ذلك، ممكن أنكم سوف تصلون إلى المستقبل القريب، وهذا ممكن بالولايات المتحدة. إذا أراد المهاجر الوصول إلى الاستقرار وتحسين الوضع والظروف المعيشية الجيدة، وكلكم إن شاء الله سوف تتحصلوا على هذا بالطبع عندما سوف تتوفر لديكم الإمكانيات لفرض الذات والنفس داخل الولايات المتحدة. وهذا يأتي ما بعد أن تتحصلوا على الجرين كارد، أي الإقامة الدائمة والسوشيال، وهذا له ترتيبات تأتي مسترسلة لإيجاد الأعمال واستئجار السكن وتدبير مستلزمات العيش اليومية، سواء لك كمهاجر منفرد أو لك كمهاجر لديك أسرة. لهذا دائما تحسين ظروف
العيش بالولايات المتحدة الأمريكية يتطلب من المهاجر دائما الثقة في النفس، هذا كله لأجل تحسين الأحوال، وإن شاء الله اغتنام الإقامة الدائمة لأجل إنجاح سبيل ومسار إقامتكم بالولايات المتحدة الأمريكية سوف تجدوه إن شاء الله هو سبيلكم إذا أردتم أنتم ذلك. وللتأكيد كل من هو مهاجر خارج بلده بالطبع هو يبحث على تحسين وضعه المعيشي، وهذا مخول لكم، وإن شاء الله سوف تعيشون في أرض الواقع عند وصولكم إلى الولايات المتحدة، وهذا سوف تجدوه ملموسا لديكم. وللخلاصة، يجب قبل الهجرة أو السفر إلى الولايات المتحدة الأمريكية اصطحاب مبلغ مهم يفي باستقراركم في الوهلة الأولى أي في الأشهر الأولى، وكذلك نحسب الحساب هل نحن منفردون أم لدينا أسرة. كذلك لازم أننا نقيم إقامة محترمة بدون خرق قانون هجرة بالولايات المتحدة الأمريكية بالطبع عند استقبالكم من طرف الضامن أو المستقبل. وكذلك لازم استغلال يعني الفرص والثقة في النفس دائما نؤكد عليها، وبالطبع بعد حصولكم على الأوراق الرسمية سواء جرين كارد والسوشيال لازم إن شاء الله أن تقوموا بالبحث عن أعمال، ويجب استئجار سكن للاستقرار. وكذلك لا ننسى النظر دائما ودائما إلى الظروف الاجتماعية التي تخصكم. ونؤكد على المتزوج الذي لديه أسرة أي المهاجر الذي لديه أسرة يجب أن يدبر شؤونه أكثر من المنفرد أي العازب. ولا ننسى بأنه عندما تقررون الاستقلالية على المستقبل أو الضامن لازم شكره على حسن ضيافته لكم وعلى مساعدته لكم في أول وهلة. هذا كله لكي يأخذ المستقبل أو الضامن عليكم صورة حسنة، لأنه سوف تظل العلاقة أو الاتصال بينكم وبينه في كل الأحوال. وهذا عندما سوف تستقلون ممكن أنكم تحتاجونه في بعض الأمور المتعلقة بالهجرة بأمريكا، وهذا كله كتعبير منكم على حسن المعاملة التي وجدتموها من طرف الضامن أو المستقبل بالولايات المتحدة. ونؤكد دائما ودائما ونسطر عليها عليكم باصطحاب مبلغ محترم ضروري، وهذا المبلغ سوف يفي بالغرض في الأشهر الأولى عند وصولكم إلى الولايات المتحدة ريثما تستقر في السكن والعمل إلى غير ذلك. ونؤكد كذلك لازم أن تصطحبوا معكم عناوين وأرقام هواتف لأصدقاء بالولايات المتحدة الأمريكية، ولازم كذلك دراسة الطريق التي سوف تنهجوها أو تسلكوها في أول وهلة، أي نأخذ نظرة ولو بسيطة على الولاية التي لديكم لها وجهة في أول وهلة، ننظر إلى نقاط ضعفها ونقاط قوتها الاقتصادية. هذا كله في صالحكم وفي صالح إقامتكم وهجرتكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، متمنيا للجميع هجرة موفقة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم فلا بأس أن تضعوا تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأريد أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق عبر القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.